مع سليم تبقى حاير. أوه تبقى حاير في بلاد تيفي، تبقى حاير، تبقى حاير مع سليم، تبقى حاير. قولوا لي وش راهو صاير مع سليم، تبقى حاير. يخرج لك بواحد الفكاير تولي تضرب فيه وتعاير، حتى الفراش ولاو يتخباو، الجي والماء في السما يطاير، اللعب الصامت اللي بيه تبلاو، وتحصل معاه اذا البوليس جاو، حتى الفراش ولو يتخباو، الجي والماء في السما يطاير، اللعب الصامت اللي بيه تبلاو، وتحصل معاه اذا البوليس جاو. قولوا لي وش راهو صاير مع سليم، تبقى حاير. يخرج لك بواحد الفكاير تولي تضرب فيه وتعاير. السلام عليكم حبابنا اللي راكم تشوفوا فينا، مرحبا بكم في عدد جديد من الكاميرا الخفية تبقى حاير. ضيفنا الحلقة اليوم هو الفنان والممثل محمد بونوغاز. محمد جا المطعم من أجل لقاء عمل، بصح من بعد ما ندخل راهي رايحة تتخلط مليح. ابقاو معنا ودرك تشوفوا. واش راك دير انا؟ نروح نلقاك parasite. السلام عليكم، ça va لاباس؟ السلام عليكم، ça va لاباس؟ هذا انت ما كنتش خرجي من حياتي، وين نروح نلقاك؟ ça va راني نعبك، راني عيان، نريح. ça va très bien لاباس، عيش نريح ما جينيكمش. الله يحفظك خو. يا الله كيفاش؟ جيب لي jus d'orange تاع التفاح، تاع التفاح. صح كيفاش ça va يا اخي ما جينيكمش خو. à l'aise خويا، à l'aise contraire. ماشي jus d'orange تاع التفاح. Normal نقصر. على un projet d'émission. Bon après faut voir. انا شوف باش نقول لك، انا ماشي انسان اللي يتشبك. خويا محمد، على بالي بلي انت ماشي الانسان اللي يتشبك، بصح شوية هكذا وتتشبك في فخ الكاميرا الخفية تبقى حاير. و déjà دوك تبدا الخدمة بالفراشات اولا. نقول لك social à l'image des émissions qui se font, c'est un peu trop choquant parce que نشوف des émissions اللي صراو وكذا. بصح بالك انك خليتني. اللي صراو انت normal ما كان والو. هاوي قصة. خليني نقصر، خليني نقصر ماشي. اي قصة dans genre وليت. سمحنا خلاص بلا طولنا عليكم. انا بعد ماشي مشكل، ماشي. على الصحة ربي يعافيك. ماشي مشكل. ما خصكم والو، c'est bon. C'est bon، بارك الله فيك يا خويا. صحيح. شكرا. صح. C'est des émissions. Je vais aller. C'est des émissions اللي يبداو في septembre. C'est septembre, on a commencé l'émission de septembre, خلاص mais partout dans le monde ils font ça. حنا في بلادنا عرفنا تاع ما دير émission 15 jours بعد تحبس. انا معليش كنبداو préparer numéro pilote. اسمحي لي يوسف، دوك شوية نعاود لكم، دوك نعاود لك يوسف. هذه نتاعكم production. يوسف دوك نعاود لك واني مع الناس، اسمح لي. انا عجبني ال concept mais صح. دوك لازم كيفاش نطلعوا. صح مثلا انا ودوكا وقت الخدمة تاع البوشيطه تاع سماح ثانيا. الله عليك. اوكي. واش دار؟ ايه يا اخواني ما كان والو، انا بريش انا ما شفتش mais bon. وشنو اخا؟ ما كان والو صاحبي. نجيب لكم une guitare. ها عندي guitare انا non ما كان. يعطيك الصحة، بارك الله فيك. صاحبي ردوا جداد، ردوا جداد. كيفاش خو؟ صاحبي ردوا جداد. واش داير؟ واش دار؟ واش دار؟ يا صاحبي ما تجينيش النشامه. ديالي هادي خو، ديالي. صاحبي كنهضر معاك sérieux. هي تبهدل ما قوليش. اصبر دقيقة، اصبر اصبر، ديالي هادي تديري دراهم. دوك رجعهم، دوك رجعهم. سمع. دوك نرجع كلمة خلاص، الله يربح يا دوك نرجع. خدمة. قبل ما يجوز دوك نتبهدل. هاد الله يصرك يا خو، ماشي شغل جيت هنايا باش نقعد. لا لا يا اخو، normal، صدقني غير normal، دوك نرجع. حاجة تاع الناس. ما تكسرش راسك يا اخو، دياولي هادو دياولي. ما كاين والو خو، ما كاين والو. شوف شكون اللي كان؟ شوف خو. صاحبي اقسم بالله غير تحيز، انا كيما normal عندك. راني normal، très normal. راك bien، راك bien. fort، راني top، صدقني غير راني top. اسمح لي، اسمح لي بقعد. انا بالك على بالك ولا انا je suis quelqu'un de public، هذا انسان c'est quelqu'un public. حنا جينا هنا pour un rendez-vous travail. الله يبارك. دير في هاد الهدات شغل شريك، انا كبير على هاد العفايس. الله يبارك، بصح كاينه حاجة نقولها لك خو، انا ما حنأذي حتى واحد، وكاينه عفسه شت اللي جبدني. هادي ماشي. اللي جبدني راه معايا باذن الله. تبان لك، تبان لك. انا نقول لك. Oui. زكي، يا زكي. نحي شو يدك، نحي يدك، نحي يدك، نحي يدك، اصبر الزجاج، اصبر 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 اصبر، نحي يدك، نحي يدك، دوك نعطي الدراهم، نحي يدك، نحي يدك، نحي يدك، نحي يدك. وش انا تشوف دراهم يا انا تشوف دراهم. نحي يدك. عطاهم لك موح، يا موح، عطاهم لك. شوف شوف، نحي يدك، نحي يدك، نحي يدك. هم الدراهم. اعطيتهم لهم. نحي يدك، نحي يدك، نحي يدك. خلاص يا ريت. نحي يدك، نحي يدك، نحي يدك، اصبر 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 اصبر، ريح. ما تبدايل ما والو. شريكي، المرة الجاية. ريح ريح. ارجع شريكي، هذا ما كان. عمرك شريكي درنا مشاكل. حضارات حضارات، اصبر نقول لك عفسه. كاين حالة ثانية، حكم بلاصتك خويا، يا ولا ضابط شرطة، انت ريح، ما تعياش، ريح بلاصتك. نقدروا نهضروا معاك، انا officier la police judiciaire. الله يبارك. عندنا الله يبارك، درت قلنا بتاعي. انا صراحة encore. لا. لا لا، صراحة. ما كان والو، ما يعيطولناش. شوف حضارات حضارات، شوف شوف، كاين حاجة نقولها لك، شوف. انا ما سمحي لي اختي، كان عندي problème. صح، ندير حاجة شابه، ندير حاجة شابه، هاي نخرجوا برا. الله يعيط، يدركوكم كاع. خلاص ريح انت، واش راك حاسب روحك؟ نخرجوا برا نقصروا، نخرجوا برا، تحب نخرجوا برا؟ دوك نخرجوا برا، معليش. حضارات، هدايا، انا ديت 10 ملايين، حاب يدي 7 ولا ندي 3؟ نعم. اه. اسمح لي اسمح لي اسمح لي. Les hommes. Bravo. تقلط موح. بلا ما تكسر لك والو. سلامات، قطع لي فيستا. شيلو فيستا. يا جد راح تخلص عليا مال كم. بارك الله فيك. شايفني. معليش، حنا بينا الجانب الانساني محمد بونغال. بارك الله فيك. تدخل قناة البلاد وتدخل الجمهور ان شاء الله، وما تنساش بلي عندك procès ضربته وقطعت له الفيستا. الله يحفظك. صح عيدكم، صح رمضانكم، merci beaucoup، الله يحفظكم. الله يستر. كلمة ما حسيت بوالو، ما فقت، ما كيفاش بان لك؟ شغل ماشي انت واحد intime، انا هذا intime، هذا قلت لكم ما درتش في الاول بالي ما كاع. نقول لك حاجة برك، في الاول بنت لي gentil garçon، تضحك وتقصر. je suis quelqu'un très gentil انا. ومن بعد تم تحولت لي، خلعتني. تلفها لي يسرق ومن بعد يرد ومن بعد قلت له خلاص ردوها، ومن بعد يولي المراة غاتك المراة. قالتني ماشي ولا والله مراة ولا واحدة اخرى، شغل ال geste هذه، قلت له خلاص ريقني، وقعد يدير في النش. ما نديرش النش، ما نحبش سمير انا اختي، ما نحبش كاع سمير انا، vraiment ما نحبش سمير، vraiment ما نحبش سمير. يا اخويا بارك الله فيك، ربي يسترك، ربي يسترك. صحة رمضانكم، صحة فطوركم، السلام عليكم. سلام. جابوني. محمد بونغاز، الموقف ديالك اليوم مختلف نوعا ما، ما حبيتش عليا قدام رجال الشرطة، قال لهم عندي مشكل صغير دوك نفريوها بيناتنا. هذا من جانب، ومن جانب آخر وقف بجانب المرأة اللي سرقوا لها دراهمها وحب يرجعهم لها. محمد بونغاز بارك الله فيك، انت انسان فحل ورجله تاع الصح. وفي الاخير نقول لكم ونقول لك خويا محمد، ما هي الا الكاميرا الخفية، تبقى حاير، والجزائري jamais يرضى بالظلم وقلبه حار. سلام. تبقى حاير في البلاد TV، تبقى حاير مع سليم، تبقى حاير، تبقى حاير في البلاد TV، تبقى حاير، تبقى حاير مع سليم، تبقى حاير. قولوا لي وش راهو صاير مع سليم، تبقى حاير، يخرج لك بواحد الافكاير تولي تضرب فيه وتعاير، حتى الفراش ولاو يتخباو، الشي والماء في السما يطاير، اللعب الصامت اللي بيه تبلاو، وتحصل معاه اذا البوليس جاو، حتى الفراش ولاو يتخباو. الله يحفظك خو. يا الله كيفاش؟ جيب لي jus d'orange تاع التفاح، تاع التفاح. صح كيفاش ça va يا اخي، ما جينيكمش خويا. عزيز خويا، عزيز خويا، ماشي jus d'orange تاع التفاح. Normal نقصر. على un projet d'émission. Bon après faut voir، انا شوف باش نقول لك، انا ماشي انسان اللي يتشبك. خويا محمد، على بالي بلي انت ماشي الانسان اللي يتشبك، بصح شوية هكذا وتتشبك في فخ الكاميرا الخفية، تبقى حاير. و déjà دوك تبدا الخدمة بالفراشات اولا. نقول لك social à l'image des émissions qui se font، c'est un peu trop choquant parce que نشوف des émissions اللي صراو وكذا. بصح بالك انك خليتني. اللي صراو انت normal، ما كان والو. خليني نقصر، خليني نقصر، ماشي. اي قصر dans genre وليت. خلنا خلاص، خلاكم الله عليكم، انا بعد. ماشي مشكل، ماشي. على الصحة، ربي يعافيك. ماشي مشكل. ما خصكم والو، c'est bon. C'est bon، بارك الله فيك يا اخويا. صحيح، شكرا. صح. C'est des émissions اللي بالي، c'est des émissions اللي يبداو ب septembre، c'est septembre، انا pour l'émission تاع سبتمبر خلاص، mais partout dans le monde ils font ça. حنا في بلادنا عرفنا تاع ما دير émission 15 jours، بعد تحبس. حنا معليش، حنا نبداو numéro pilote. اسمحي لي يوسف، دوك شوية نعاود لكم، دوك نعاود لك يوسف. يوسف دوك نعاود لك، واني مع الناس، اسمح لي. انا عجبني ال concept mais صح. دوك لازم كيفاش نقتنعوا. صح مثل انا ودوكا وقت الخدمة تاع البوشيطه تاع سماح ثانيا. الله عليك. اوكي. واش دار؟ ايه اخواني، ما كان والو، انا بريش، انا ما شفتش mais bon. وشنو اخا؟ كان والو صاحبي. نجيب لكم une guitare ها عندي guitare انا non ما يعطيك الصحة، بارك الله فيك. صاحبي ردوا بزاف، ردوا بزاف. كيفاش خو؟ ردوا بزاف. شتي واش تاع واش تاع؟ يا صاحبي ما تجينيش من الشهر. ديالي هادي خو، ديالي. صاحبي كنهضر معاك sérieux. اصبر تو دقيقة، اصبر اصبر، ديالي هادي تدير لي دراهم. دوك رجعهم، دوك رجعهم، سمع، دوك رجعهم، كلمة خلاص، الله يربح يا دوك نرجعهم. قبل ما يجوز دوك انتبه حد الله يسرك يا خو، ماشي شغل جيت عند هنايا باش نقعد. لا لا يا اخو normal، صدقني غير normal، دوك رجع حاجة تاع الناس. ما تكساش راسك يا اخو، دياولي هادو دياولي. ما كاين والو خو، ما كاين والو. شوف شوف خو صاحبي اقسم بالله غير تاع انسان كما normal راك راني normal، très normal. راك bien، راك bien. fort، راني top، صدقني غير راني top. اسمح لي بك عاد. انا بالك على بالك ولا انا je suis quelqu'un de public، هذا انسان c'est quelqu'un public. حنا جينا هنا pour rendez-vous travail. الله يبارك. دير في هاد الهدات شغل شريك انا كبير على هاد الفايس. الله يبارك. بصح كاينه حاجة نقولها لك خو، انا ما حنأذي حتى واحد، وكاينه عفسه شت اللي يجبدني، اللي يجبدني راه معايا باذن الله. تبان انا نقول لك oui يا زكي، نحي يدك، نحي يدك، نحي يدك، نحي يدك، اصبر الزجاج. اصبر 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 اصبر، نحي يدك، نحي يدك، دوك نعطي الدراهم. نحي يدك، نحي يدك، نحي يدك، نحي يدك. ويصح راه تشوف دراهم، يا راه تشوف دراهم. نحي يدك. عطاهم لك موح، يا موح عطاهم لك. شوف نحي يدك، نحي يدك، نحي يدك. الدراهم. اعطيتهم لهم. نحي يدك، نحي يدك، نحي يدك، خلاص ريح. نحي يدك، نحي يدك، نحي يدك. اصبر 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 اصبر، ريح. ما تبدل ما والو. شريكي المرة الجاية ريح ريح. ارجع شريكي، هذا ما كان. عباك شريكي درتنا مشاكل. حضارات حضارات، اصبر نقول لك. تبقى حاير في البلاد تيفي، تبقى حاير مع سليم، تبقى حاير، تبقى حاير في البلاد تيفي، تبقى حاير، تبقى حاير مع سليم، تبقى حاير. قولوا لي وش راهو صاير مع سليم، تبقى حاير، يخرج لك بواحد الفكاير، تولي تضرب فيه وتعاير، حتى الفراش الدار ولاو يتخباو، الشي والماء في السما يطاير، اللعب الصامت اللي بيه تبلاو، وتحصل معاه إذا البوليس جاو، حتى الفراش ولو يتخباو، الشي والماء في السما يطاير، اللعب الصامت اللي بيه تبلاو، وتحصل معاه إذا البوليس جاو. قولوا لي وش راهو صاير مع سليم، تبقى حاير، يخرج لك بواحد الفكاير، تولي تضرب فيه وتعاير. السلام عليكم حبابنا اللي راكم تشوفوا فينا، مرحبا بكم في عدد جديد من الكاميرا الخفية تبقى حاير. ضيفنا الحلقة اليوم هو الفنان والممثل محمد بونوغاز. محمد جا للمطعم من أجل لقاء عمل، بصح من بعد ما ندخل راهي رايحة تتخلط مليح. ابقاو معنا ودرك تشوفوا. واش راك دير انا؟ نروح نلقاك. Parasite. السلام عليكم. Ça va لاباس؟ السلام عليكم. Ça va لاباس؟ هذا انت ما كنتش. خرجي من حياتي، وين نروح نلقاك؟ Ça va، راني عباك، راني عيان، نريح. Ça va très bien، لاباس. عيش نريح، ما جينيكمش. العفسة réceptionniste. كاين حالة ثانية قادم بلاصتك خويا، يا ولد ضابط شرطة، انت ريح ما تعياش، ريح بلاصتك. نقدروا نهضروا معاك، انا officier de la police judiciaire هكذا درت قلنا بتاعي. انا صراحة encore. لا. لا. ما كان والو، ما يعيطولناش. شوف حضارات حضارات، شوف شوف، كاين حاجة نقولها لك، شوف. انا ما سمحي لي اختي، كان عندي problème. صح، نديرو حاجة شابه، نديرو حاجة شابه، هاي نخرجوا برا. نعيط نعيط يكرهوكم كاع. ريح انت، واش راك حاسب روحك؟ نخرجوا برا نقصروا، نخرجوا برا، نحب نخرجوا برا، دوك نخرجوا برا، معليش. حضارات هدايا، انا ديت 10 ملايين، حبيت دي 7 ولا ندي 3؟ نعم 7. اه. اسمح لي اسمح لي اسمح لي. Les hommes. Bravo. بلا ما تكسر لك والو. سلامات، قطع لي فيستا. شيلو فيستا. يا جد راح تخلص عليا مالكم. بارك الله فيك. ما عرفتي.